الدين، والصلاة والسلام على سيدنا سيد الأولين والآخرين، قائد الغر المرسلين، إمام المتقين، وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلام مثل شهد بالزلال، سلام مثل شهد بالزلال، وكالمسك الزكي وكاللآلي. لكم مني سلام من فؤادي، كماء المزن يسقي كل وادي. سلام لو رآه الناس يزهو، لمدوا نحوه كل الأيادي. ولكني أخص به أناسا هم الأقمار من بين العباد. أيها الطلاب الأعزاء، إني في بداية كلمتي أشكر الله تعالى جل وعلا على أنه أتاح لنا من هذه الفرصة السعيدة الذهبية الطيبة التي مكنتنا من الاجتماع في رحاب هذه المدرسة بهذه المناسبة السارة. ثم أهنئ هؤلاء الطلاب الذين شهدوا هذا الحفل الكريم وأجابوا دعوة أعضاء هذه اللجنة، فبلغونا سرورا وبهجة وفرحة ومسرة. ولكني أخص بتهنئتي وبمباركة هؤلاء الطلاب الذين قاموا ببذل كثير وبذلوا في تشكيل هذا البرنامج مساعي كثيرة، مساعي مشكورة، مجهودات جبارة، وجهدوا نفوسهم لاستكمال هذا البرنامج في الإعداد والاستعداد لعقد هذا الحفل الكريم صباحا ومساء، ليلا ونهارا. كما سمعتم أولا الإدارة العربية الجميلة، ثم سمعتم خطبتين عربيتين وجيزتين طيبتين رائعتين. بعد ذلك سمعتم خطبتين إنجليزيتين جميلتين، ثم سمعتم خطبتين أرديتين باللغة الأردية. أيها الإخوة في الله وأيها الطلاب الأكارم، إني تمتعت بخطبكم وأناشيدكم ومدائحكم للنبي صلى الله عليه وسلم وتلاوتكم للقرآن الكريم، فشعرت بعد أن استمعت إلى أقوالكم وإلى لسانكم أن برنامجكم هذا من الابتداء حتى النهاية كان مملوءا بالورود والأزهار. فأسأل الله تعالى أن يتقبل منا من أساتذتكم ومنكم هذه المساعي المشكورة. وأخيرا ألتمس هؤلاء الطلاب الذين لم يساهموا ولم يقدر لهم من جانب الله تعالى ولم يستطيعوا أن يساهموا ويشاركوا أي مساهمة، سواء في الخطبة أو في الأناشيد أو في الإدارة أو في التلاوة، أن تنهضوا وتقوموا وتحرصوا مثل هؤلاء الطلاب وتجهدوا نفوسكم وتجتهدوا غاية جهدكم لأن تكونوا متكلمين باللغة العربية، متكلمين باللغة الأردية الفصيحة، متكلمين باللغة الإنجليزية. فمن المعلوم لدينا نحن جميعا نعلم أن أحدا لا يقدر على أن يبني شخصيته وعلى أن يبني مستقبله لا بالجنون ولا بالتعدل ولا بالنوم ولا بالكسل ولا بالغياب عن الدروس والفصول، إنما هو يمكن إذا نحقق أن نحضر الفصول والدروس ونستمع إلى كلام الأساتذة ونعمل بنصائح أساتذتنا بجهد دائم وسعي دائم. ومن هنا قال شاعر عربي: لو كان هذا العلم يدرك بالمنى، لو كان هذا العلم يدرك بالمنى ما كان يبقى في البرية جاهل. فاجهل ولا تكسل ولا تك غافلا، فندامة العقبى لمن يتكاسلون.
أساتذتكم ولمدير هذه المدرسة ورئيس هذا الاحتفال الكريم صاحب الفخامة صاحب السماحة الشيخ حبيب الله المدني حفظه الله ورعاه، وأدعو الله تعالى لكم أن تصيروا علماء وخطباء وفصحاء وبلغاء ماهرين بارعين. وصلى الله تعالى على النبي الكريم محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. इसके बाद आपके सामने इंग्लिश में बयान करेंगे मौलाना ज़ैद साहब जो मुदर्रिस हैं।